في ناس كثير بتسألني دكتور أنت واثق من موضوع الليزر؟ هل أنت واثق من علاج الشخير بالليزر؟ إنه هاي مش فرقعة علمية في الهواء أو شغل يعني مش علمي دقيق 100%، وهل رح نستفيد؟ الجواب أنا واثق بنسبة 100%. أنا لا أعمل أي شيء في المركز الأوروبي إلا بعد دراسة الموضوع ورؤية أبحاث علمية محكمة، وسنستعرض في هذا الريل جزء من هذه الأبحاث في جامعات في أوروبا وفي الولايات المتحدة الأمريكية، دراسات محكمة، وأنا كان لي الشرف أن أكون جزء من فريق البحث اللي عمل بعض هذه الدراسات، وبالتالي اطمئنوا هذا العلاج جميل جدا وناجح وملوش أي مضاعفات، وبالعكس قد يقيني من استخدام بعض العلاجات اللي قد تكون مزعجة واللي ما راح يحبها المريض لأنها راح تكون تؤثر على حياته الأسرية أثناء النوم. الإشي الثاني، أنا بسبب ثقتي بهذا العلاج، أول مريض أنا بدأت فيه كان أحد إخوتي، وفي ناس كثير من أقربائي أنا استخدمت العلاج، وقريبا أنا سأخضع للعلاج بالليزر لأنه عندي بدأ بعض المشاكل في الشخير، حتى أعالج نفسي لأني واثق تماما من نجاح هذا العلاج، وواثق أيضا بإذن الله أنه ليس له أي أضرار على الصحة، وبالعكس هو علاج آمن وسليم جدا جدا.